أجل L'Équipe رسميا تكليف الشرطة بتأمين المباريات في كل الملاعب عبر التراب الوطني. هم نحاولكم les gendarmes، reposez. هم جابوا الشرطة. الشرطة مولفة تتعامل مع الشعب أكثر من les gendarmes. الشرطة في المدينة و les gendarmes خارج المدينة، يعني الشرطي يفهم عقلية المناصر والشعبي أحسن من ال gendarme، يعني الدرك الوطني. الحمد لله خوتي، رسميا خوتي نحاو les gendarmes من البطولة الوطنية، reposez. خبر واحد اخر تاني، l'USMA تستقبل المباريات تاعها في ملعب نيلسون مونديلا رسميا. خوتي حاجة مليحه، انا عجبتني. مولوديه ستاد دويره، les stades مليح، خلينا نطارطو 20 اوت ببولوغين social، هكا يطلع ال niveau خاوتي، même qualité d'image، les matchs يجوا شابين في التلفزيون. l'USMA في مونديلا، مولوديه في دويره، JSK تاعها، قسنطين عندهم تاني ستاد تاع l'MCO في ستاد شباب، يعني ماشي كاع les الفرق عندهم les stades ملاح، mais ان شاء الله مع الوقت كل فريق يولي عنده يعني ستاد تاعو الخاص به. L'équipe، abonnez، j'aime، commentaire، partage. نموت عليكم والسلام عليكم.